بها شوكت؟ لا، راح تنتهي الحرب، ما تطول 3-4 ايام. امريكا مقلوبة الدنيا بها مظاهرات، 80 مليون طالعين. ترامب يريد يتوسل بمخرج. ست من انتهت القضيه، 3 ايام ما تطول بعد الحرب، لذلك 3 ايام ما تنتهي الحرب؟ مستحيل. ايش قد تطول بعد؟ 3-4 ايام مستحيل. ترامب ما عنده اوراق. تتحدث عن حرب طويلة واستنزاف. لا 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 لا، لا. اخطر انواع العجز اليوم بالولايات المتحدة الامريكية يسمى العجز التوأم، وهذه لاخطر مرة يمر بالولايات المتحدة الامريكية. فما يقدر ترامب بعد، لازم. وانت شفتي اليوم ده يتوسل مقاربه، حتى لو 15 نقطة حولها الى 8 نقاط. بس ايران، شفتي ايران هاي الدولة اللي خلينا نتعلم من عندها. احنا دائما اقول في هذه الازمة احنا خلينا نتعلم، مو عيب. شوفي ايران بكل هذه الامور، طلع احد غرد خارج السرب؟ طلع احد قال والله اني رايي غير رايي الناس في وقت حتى الأزمات؟ المعارضة اتفقت مع حتى المعارضة اتفقت. واذكر بقضيه جدا مهمة ومع الاسف احنا ما فهمناها. في قبل الضربة والعدوان الاول كانت عرضه الجمهورية الاسلامية 5 تريليون دولار على الولايات المتحدة، تتذكرين؟ ان تكون استثمارات امريكية تجي، صح لو غلط؟ لو احنا هنا صايرة، مو كان هناك التجيش وهذه عماله و إيه. مثل صار.